دونك كيما قلت لكم ابري فاش كتعمروا لي زانفورماسيون ديالكم وكتشوفوا دوك لي بيس جوستيفيكاتيف اللي شفنا قبل. دونك كديروا بورسويفر وكتكملوا ابري كتخرجوا في هاد لاباج هادي. ملي كديروا بورسويفر ابري كتخرجوا في هاد لاباج هادي فيناليزاسيون. دونك كيقول لك لو جور دي رونديفو منيسيو دي دوكيمون سويفون. دونك هذا لو فورمولير دو دوموند امبريمي كيكون بي دي اف. ابري لو بايمون كوم كوا زعما على الفلوس وداكشي ديال الفيزا لي فري دو فيزا و لي دوكيمون بيومتريك بالنسبه لي زومبرانت. وهنايا لو تي ال اس كونتاكت اللي انت تابع ليه. فوالا كيكون مدينتك كتكون هنا ويسك شويه دو غابه دونك تي ال اس غابه مثلا. بالنسبه للفورمولير هو هذا بي دي اف. دونك ها هو هنايا أه، ها هو كتعمرو. دونك ريبوبليك فرونسيز. هنا كدير الفوتوغرافي ديدونتيتي ما ديروهاش ما كدارش. هنايا الا بغيتو هنا لتحت في هاد البلاصه هادي تحت ما بين لا فوتوغرافي ديدونتيتي وهاد لا بارتي ريزيرفي ا لادمينستراسيون كديرو هنايا بالسيلو النيميرو ديالكم بي فرونس. هذاك ام ا اللي عندكم ليدونتيفيون ام ا كديرو هنايا لتحت بالسيلو. علاش؟ لانه هنايا الا لاحظتوا في الفورمولير واخا كديروه ملي كتكونوا كتعمروا الفورمولير الكترونيك كتدخلوا واحد الا عقلتوا في واحد ليطاب كنا دخلنا فيها ليدونتيفيون ام ا. ما هنايا في الفورمولير ما كتبانش ما كتكونش. الا لاحظتوا ما تلقاو حتى شي بلاصه فيها هذاك ام ا مكتوب. كتلقاو لو نون لو برينون لا دات غابه السميه ديالكم كلشي. دونك هنا بور لي مينور هنايا نيميرو ناسيونال ديدونتيتي دونك باسبور. هنايا لي زانفورماسيون ديالكم كاملين كتدخلوهم étudiant. هنايا l'université ديالكم. هنايا je sollicite un visa pour le motif études. دونك هنا نو ادريس كوريا النيميرو دو تيليفون دو ليتابليسمون داكوي. هادي الا كان عندك لو كروس مثلا عندك لو كروس ولا شي حاجه. سينون عندك اوتيل دونك كيل سورا فوتر ادريس اون فرانس بوندون فوتر سيجور كدير اوتيل. هنا سوا لو كروس ولا فوالا الا عندك ان ممبر دي فامي انفيتون كيطلع لك هنا. دونك هنا لا دات دوطخي اون فرانس اللي انت باغي تدخل ليها. date prévue du séjour هنا نورمالمون راه entre 6 mois et 1 an. سي جوست ان بروبليم يمكن ان بوغ ولا حاجه بعض المرات كيقدر يطرا هذا المشكل ملي كتيليشارجي لو فورمولير. كيقدر يخرج لك هذا المشكل ديال سوبيريور ان نو. دونك ماشي مشكل انا نقدر يمشي ما يما نورمالمون هاد سوبيريور ان نو ما كديوش عليها بزاف. مي لوجيكمون سي اونتر 6 موا اي ان نو. مي يلا طلع لكم هاد البروبليم بحال هكا ماشي مشكل تقدروا تعاودوا كلشي من الاول. ما عندكم ما ديروا الا زعما كنتو خايفين انه زعما يعكسوا معاكم من الاحسن تعاودوا. مي انا نوريكم كيفاش غادي تعاودوا لو فورمولير ديالكم. فوالا دونك هادشي اللي كاين. شنو قلت عاوتاني؟ قلت باللي هنايا افيكتوي هنا الا كنتي غتمشي مع شي واحد من والديك يعني كيطلعوا لك هنا سي فو كونتي افيكتوي سي سيجور افيك دو ممبر دو فوتر فامي. فوالا ابري هنا هذيك اللي كتبنا لي مويان دو سوبسيستونس ها شنو كيطلع لك. هذيك اوتر اللي كتبنا قبيله كتطلع لك هنا. الا كنتي شويه دو بوكس كدير وي نو. فوالا هنا ليطابليسمون اللي عاطيك لا بورس. هنايا الناس اللي واخدينك اون شارج ها هما لو بير يعني كما قلت لكم كدير السميه والكنيه وبرينسيبال ولو السميه هنايا. وهنا عاوتاني الا كان ان غارون فاكولتاتيف كدير حداه السميه الكنيه وحداه فاكولتاتيف. هنا الا كانوا عندكم دي ممبر ريزيدون اون فرانس كدير السميه ديالهم كاينه لاكاز ديالهم. هنايا افيفو ديجا ريزيدي كدير نو نورمالمون. و الا كنتي في كيل ادريس فوالا. ابري كيطلع لك لو ريسيبيسي. هاد لو ريسيبيسي تا هو ضروري كتعطيه نهار الرونديفو ملي كتمشي كتعطيهم هاد لو فورمولير هذا معاه لو ريسيبيسي. لو ريسيبيسي هذا كيرجعوه لك. علاش كيرجعوه لك؟ حيت كيكوشيو هاد البلايص هادو ديال بريروكي كيكوشيوهم كوم كوا راه جبتي كاع لونسومبل دي دوكيومون. وبهاد لو ريسيبيسي هذا
نهار كتبغي دير كتغوتيري لو باسبور ديالك من التي ال اس كونتاكت. فاش كيردو عليك كتعطيهم هاد لو ريسيبيسي كيعطيوك الباسبور ديالك باش كدير كتغوتيري الباسبور ديالك، وبهاد لو نيميرو ديال اف ار ا اللي قلت لكم عليه. يعني هاد الريسيبيسي ما تضيعوهش، ملي تمشيو تحطوا الوراق ديالكم في التي ال اس كونتاكت ويرجعوا لكم هاد لو ريسيبيسي احتفظوا به، حيت هو اللي غترجعوه معاكم نهار تبغيو تخرجوا الباسبور ديالكم ان شاء الله. فوالا دونك كيما قلت لكم بالنسبه لهاد الغلط اللي كاين هنا، نورمالمون هذا يمكن غير حيتاش طرا شي بوغ في السيت، مي نورمالمون هنايا راه كتكون اونتر 6 موا اي ان نو. ما الا مثلا كنتم متاكدين انكم درتوها وخرجت لكم سوبيريور ا ان نو واخا هكاك، يعني وكنتو خايفين زعما لا يعكسوا معاكم، دونك انا اللي تقدروا ديروا هو انكم كتجيو لهنا كديروا فيرمي لا سيسيون. يعني نفترضوا انكم صافي فيناليزيتيو كلشي، دونك كديروا فيرمي لا سيسيون. وشنو كديروا شنو كديروا هو انكم كتعاودوا تكونيكطاو بالكونت ديالكم من جديد، عاوتاني سو كونيكتي. فوالا فاش غادي تكونيكطاو غيعطيكم بان الدوسي ديالكم هو هذا، دونك راه ديجا تصاوب، دونك من ديك القلم اللي كيكون هنا ما كيبقاش. دونك شنو كديروا غديروا تكليكيو على هادي نشوفوا شنو كاين هنا. دونك هنا كيعطيكم اون فيزيون على لو دوكيومون. دونك هنا شنو غديروا سوبريمي مون كونط. نورمالمون غديروا سوبريمي مون كونط وغديروا وي êtes-vous sûr de vouloir supprimer votre compte، كدير ليه وي وكتعاود من الاول. يعني ما عندكش حل اخر. سينو الا كليكيتي هنا دونك فوالا دونك كتكليكي دونك ما عندكش حل اخر. دونك هذا هو الحل اللي كيبقى. هادي قلت لكم الا مثلا تيليشارجيتو لو دوكيوم الفورمولير ديالكم دو فيزا وخرجت لكم هنايا في هاد البلاصه هادي، خرجت لكم سوبيريور ا ان نو. فين هي هنا في لا كيسيون 27 الا نتوما درتو اونتر 6 موا اي ان نو وخرجت لكم سوبيريور ا ان نو وكنتو خايفين لا يذكروا معاكم، وحيت نورمالمون خصكم اونتر 6 موا اي ان نو دونك ما عندكمش حل اخر. كترجعوا تكونيكطاو كديروا سوبريمي مون كونط وكتعاودوا عاوتاني تعاودوا من الاول. هي فيها تماره ولكن زعما ما عندكمش حل اخر، حيت كما كتشوفوا ها نتوما عاوتاني دخلنا عاوتاني للكونط وزعما ما كاينش. علاش كنقول لكم ما تعمروا لو فورمولير ديالكم حتى تكونوا متاكدين من لي زانفورماسيون. يعني مثلا حنا دابا حنا طرالنا ان بروبليم، مثلا طلعت لنا هنايا سوبيريور ا ان نو، طلعت لنا هنايا سوبيريور ا ان نو وبغينا نبدلوها. يعني الكونط ديالنا ما كيعطيكش كيفاش تبدلها. دونك داكشي اش كنقول لكم ما تعمروا لو فورمولير وتفاليديوه حتى تاكدوا، سينو غطيحوا في هذا لو بروبليم. غيطرا لكم مشكل في الفورمولير غتجي تبغي ترجع تبدلو في لو كونط ما تلقاش كيفاش، غضطر دير سوبريمي مون كونط باش تعاود من الاول. دونك كنصحكم مره اخرى ما تعمروا لي زانفورماسيون ديالكم حتى تاكدوا وعاودوا تاكدوا عاد فاليديو. انا دابا درت هاد الفيديو سي جوست بور فو ديكريغ، مي نورمالمون في الحقيقه راه خصك تاكد من لي زانفورماسيون عاد تفاليد، سينو غطيح في هاد البروبليم هذا ديال انك طرا ليك غلط في الفورمولير بغيتي تبدلو ما عندكش كيفاش كما كتشوفوا. يعني ما عندكش كيفاش تسوبريمي، دونك خصك دير سوبريمي مون كونط وتعاود من الاول. دونك فوالا دونك هادشي اللي كاين سيتي لي زانفورماسيون ريلاتيف لا ديمارش ديال فرونس فيزا. دونك كما كتشوفوا لي زيتاب كاملين دزنا منهم. Voilà, donc j'espère que ces vidéos vous seront utiles, Inch'Allah. Ou si vous avez des questions, n'hésitez pas à me les poser, soit في le groupe, soit في privé. Je vais essayer de نجاوبكم في قدر المستطاع إن شاء الله. Ou voilà, donc je vous souhaite un bon courage ou حظ سعيد ان شاء الله. وفوالا كوم جو فوز افي دي راه ان شاء الله في الايامات الجايه جوبونس ما عرفتش واش تاع الاس حلو ولا باقي، مي ان شاء الله اون فوا نعرف انهم حلو راه غادي ندير اون فيديو عاوتاني ديسكريبتيف على كومون بروندر ان رونديفو في تاع الاس كونتاكت واش من يعني فوالا كلشي. بون جو فو سويت ان بون كوراج وشكرا بزاف وبونجور.